لا زوينه. شنو تاخذي، اللي دايرة ولا اللي طويله؟ لا، غناخذ الدايرة والطويله بجوج. من نجيب شي وحده الدايرة وهذه جوج. كبيرة هذه، غير زايده. بعد. ايوا تشوف شاطيس وانت اللي درتي هذه. اسمح لي نضحك. ماشي مرات داز مع شي واحد يكون ما كيعرفكش كدير. لا لا، ما يدوزش معايا. علاش؟ شو غيدوز معايا غنبرد، ما عندنا ما ندير، حيت انا اللي جابدو. شرينا. اللي عنده الكزيمه، هذه الكزيمه راه الزوج الصحة، هذاك البرودة غادي هذه البلاصة اللي كضرب وعندهم واحد والراجل اللي ما بقاش يتكا ولا ينوض يساقط ظهره يذهب بهذه، والراجل من الرجال اللي ظهره يذهب بهذه. اللي بغى يكون خير الصحة ديالو هي راه الرجالة اللي بغى يكون ديال الصحة. ها هو مرسل المفاجآت، احنا غندعيوك. او علاش؟ ها؟ علاش؟ ما بقيتيش كتجيب مفاجآت. وما شتي وهذا وانت عارف. وراه خصك تنشط. لا، دابا عاد نشطو. تعطل علينا. لا، دابا العيب عليك، دابا المفاجآت يبداو. تعطل علينا، عاد كل نهار تجيب. يلا شوفوا هادو هما. حط لك التليفون وكباتي. واخا بنتي، واخا. يلا. انا شي كويس ديال الشيبه. يعني زعرية فكرتنا فاطمة هاد التنقية. كيفاش هاد المدخل؟ ايوا حنا كنقيو. هكا كان. السنين الاولى هادي فكرتنا العامات اللي زعما دير بحال العيالات الاولين. وانا راه حنا. ما تلحقوا لهمش حتى السبعة الطرفان. الله ياك. احنا كباتي كبيتي هنا. ومالك؟ واش باقي تتفرج؟ ماشي خلي يطلق، دابا نكبو. ها وليتي. عاد لكم من جديد. الله يعطيك الصحة وصافي، وفي ما تنشوفك جاي لهنا تعرف جايب شي حاجة. جايب مفاجأة، لاباس؟ لاباس عليك، صحة لاباس؟ الحمد لله مزيان. او ديالها اش غنقول لك، لا عمرها السلعة وصافي. ياك؟ كتجيب بحال حاجة زينة. لا ما كانتش حاجة زوينة انا ما تنجيش. بسم الله، مفاجآت. واه شحال ثقيلة يا خويا، طبلة مليحة تبارك الله. حيدوا وليدي. هذه خصها تجي الكوزينة. تجيبوا الكوزينة. ما نخليوهاش. يلا. هذه ديال الكوزينة. واو واعر. الله يكرم كورونا. وكباتي يا قاسم. اييه واخا. بسم الله. رقيق. ديري شي قوي. عطاتني كلمة توزع عليك. انت احلام باش نكملوا زعما الفيديو عندك، قولي لهم. عرفتش غتقولوا؟ ها؟ تقولوا نوضوا عاودوا عندي راه خليت البراد عامر عاودوا نشربوا اتاي. هيا يلا يلا احلام. ديري لي طاسه. يلا ساليت انا قاعد نشرب بعد اتاي نوض هاي البرد عامر. واخا دابا او عمرتي عجيني. بغينا قهيوه، ديري لنا قهيوه. لا نشربوا. نشرب القهوة انا. ديري هذوك حبيبك عطيني سرعتي ولد بيها. ندير اربعة يلا. لا ديري ديري. هاكا نضحك معاك يلا نوض. لا لا عاد نوض. قسم كب غير راسواتي. هذاك شو طلع عند الدبله. راه كندوق هذا هو الكبان. عاد كتسخن. عاد عاد ندير لكم القهوة واللي بغيتو نديرو. يلا. يلا دير الحيط عاودوا لنا نشربوا باني ديالك. غندير الثانية. عقل يا فما. شربت الكاس. هذوك. بابا هو اللي دغيا. وعلاش غيبقى عاد؟ او اللعبوا. وعلاش طيبتو تيمني ما تشربوش؟ عاد تروح ديري. يخلصوا المصاف. بسم الله. دخلوا لكم الباب. يقول لهم قربنا. يا سيدي محمد. استنى ولاو جوج. لا والله ما كان عندي جوج. والله ما كان عندي جوج. عندها ولدك وحده. احلام وقيلا راه سرقتيها. كيف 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 شي طلع. هذه هي ديالي، هذه هي ديالي، هذيك ماشي ديالي. وهي غيجيوك غنجيبوك نقدم. ماشي ما سرقتش ولا انت هي. هذه هي اللي ديالي كنت ناكل فوقها. إيه، رافعه رافعه. راه جينا هذه انا ديالي غناكلو. علاش؟ جتا من الدار. ها ولا كان. يونا احنا بزاف. ولا الطبلة ما يجي. ناكل ساعتين نشربوا اتاي. ايه. وهاد الطبلة تيبانوا مالي. اللي جابها القطة ديالي من خوله. خوله بها شاف. يا داروك شي حاجة غتبيع. ماشي كريمة كاينه خوله. شكون جاب الطبلة؟ ما عرفت وين شحال. يا راه كانت مع ولادك. شي حالها في الدار. لا خوله كنت غنرجع دابا. هذيك جوج. لا هذيك انا باش جيت انا ما لقيتش. والله ما كانوا جوج. ها انت ها نفس الرواية. احلام احلام وقال خصهم يزوجوا. مبروك احلام الصحة والراحة. الله يبارك فيك. الحاجة ديالي. جيبنا نشربوا كويس ساعتين. بصحتك والله يا ما كان زوجي كنت زوج شي حاجة اللي جابوا هادي. بحال هادي باغيين يقولبوني. خيرا بك. وانا ماشي نجيب خالو. اجي تحاولوا لنا تحاولوا. تستاهل شي كويس ديالك. إيه، مرحبا. اجي وريني يلا الفايز ولا. ديالك. بسم الله. مرحبا بكم. صحة والراحة. صحة والراحة. زيناتو. الصحة الصحة الصحة. تسالي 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 يا صغير. تستاهلي الله يحفظك، شكرا لكم والله. صح. والله الا صدمتوني. كلشي موجود تبارك الله، واش فيها انا راه غنشربوا اتاي دابا. الله يرزقكم مرحبا بكم الله يرزقكم. زين طول بارك العمر وصحة في زمانك ووليداتك. امين يا رب. والناس اللي هما معانا هما مساكن. شكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بالخير، الله يجعل ميزان حسناتكم ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف كتفكروني، الله يتفكركم بالخير يا رب، الله يتوفق جميعكم وينساكم ان شاء الله. ودابا عرفتي اش غادي دير؟ غوتي دابا على قاسم. هادشي زين تبارك الله، بصحتك بصحتك. الله يعطيك الصحة. اجي نشربوا طلعوها السكاني. ايوا اش غنقول لك؟ دوزي الزرقاء. اش غنقول لك؟ انا ماشي كوزينتها هادي. والله يا كان عيان ما نجد بالفرحة ديالي بس عملني كنت ساعة غلبتوني. اش غنقول لك؟ هاد الناس هادو الله يكرمهم مساكن، الله يجازيهم. امين، الله يجازيهم الله بالخير يا يجعل رب. ربي كل ما يفرحوا شي واحد تيدعمونا وكيفرحوا الناس، الله يجعل ربي يفرحهم. شكرا لكم الله بزاف، يجعل الله ربي يجازيكم يسترهم بالخير يا رب. كاملين. امين. وشكرا الله يجعل ربي لهاد الاخت اللي صيفطت هاد الهدية الاحلام. هي بصراحة قالت لك عافاك خذي ليها السدادر وخذي ليها الطبلة الله يجازيها بالخير يا رب. وزيدي ليها طبله اخرى في الصاله. شكرا لها، الله يطول عمرها. شي دعوه يا الطاهرة مع هاد السيدة هادي، الله يرزقها الذرية الصالحة. سيري الله يسترك. آمين. سيري الله يحفظك. آمين. الله ينجيك ويوسع البلا عليك. آمين. بغينا لك العز آمين. والخير آمين. والتيسير. آمين. كما نورتي هاد الكوزينة آمين. وفرحتي مسكينه هاد البنت. آمين. بغيت ربي هو يفرحك. آمين. والتريكه صالحه. آمين. الله ينجيك آمين. ويوسع البلا عليك. آمين. وهادك ديما طرقات ضاويه آمين. وطرقات مضويه. آمين. كاين شي نيه وسيدي ربي. امين امين، الحمد لله رب العالمين. امين. حنا فرحنا والله، حنا فرحنا حتى انا براسي فرحنا. الطاهرة دابا عاد على المشاهدين المشاهدين كاملين. الزينين والزوينين والمرضيات والمرضيين، بغيتكم التيسير وبغيتكم الصحة والسلامة وطول العمر، بغيتكم عمركم ما تضروا وعمركم ما تخسروا، بغيتكم تمشيو فرحانين وتجيو فرحانين، والله يفرحكم مع زميلاتكم ومع عيالاتكم ومع وليداتكم. امين امين، الحمد لله رب العالمين. احلام بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة والله يحفظك حتى انت، الله يجازيك. عيطنا لك قبيلة للدار، آه. قلنا لك اجي نصوروا شوية عندنا لهيه ونكملوا عندك في الدار. واش شكيتي ولا فكرتي في شي حاجة ولا قلنا الصراحة اللي كاين قولي. لا والله ما حسيت بشي حاجة، كنت نصور فيديو عادي. صافي ملي غنجي نكملو فيديو عادي، ما كاين حتى شي حاجة. حتى لقيت هاد في الاول مشات الطبلة كيحسب ليا جابوا الطبلة ديال ولا شي حاجة وبغاو يضحكوا عليا. لا واش الزعليه عندها نفس الطبلة؟ لا وقيل ما عندهاش. ما عندهاش. من لا باش شكيت بلا بغا يدير لي شي مقلب ولا شي حاجة. نفس الطبلة ونفس الميكا. بحال الميكا، بحال والله بحال. اش كنت زعما بغاو يديروا شي مقلب ولا شي حاجة، ولكن من حاجة نتفاجئ. ولكن منين شتينا ما كملناش اتاي تما، وغير قاسم شرب بوحدو اللي شرب اتاي. وتما زعما ما راودتك حتى شي فكرة في الراس ولا شي حاجة؟ لا قالت بغيت القهيوه. قاعد نحضر خطوط كيفاش غيكون البلان، كيفاش جا سعيد وش حطينا. ضحكوا عليا، تضحكوا عليا. لا انا ما حسيت بوالو، انا باين قلت انا معاك. لا ما عرفاش الطاهرة، ما عرفاش شكون اللي عارف غير الزعريه. شتي قبيلة فاش فرشنا وصلت علينا الزعريه هنا وعمرات اتاي. ياك عرفتي نشوف ولدي. وراه عمرات تما اتاي ولا رجعت. امك حتى هي خطا. جينا حتى هي. انا ما عرفتش. ضحكت علينا. عاد نقلب قال عدس ليش نقلب العدس. نقينا العدس. والله يعطيك الخير. والله ينقي السوق من طريقكم، ماشي ما نقول لكم العزاز. يا ربي امين. الله بالصحة والراحة، ونتمنى الكوزينة مازال غنديروا فيها الدويره لما تكمل ان شاء الله، راه باقي ما كملاتش. المهم باقا الارضية ما تصايبات ما والو. المهم هذه كانت فكرة باش نديروا يعني واحد الهدية من واحد السيدة، الله يجازيها بخير، شكرا لها بزاف، والله يرزقها في الفردوس الاعلى. قال لك واخا باقا ما كملاتش احلام الله يجازيها الكوزينة، بغيت نشوف الديكور كيجي. وشكرا لي والله يجازيها بالخير. وجات جيت شنو جيت في الصباح، شنو قلت لك؟ الصباح كنت جيت عندك هنا للكوزينه، قلت ما ربنا نجيو نديرو شي فيديو ولا داك راه هنايا. اييه شنو قلت لك ديري؟ حقيت الروينه اللي كانت هنا، حيت مازال كان المعلم. حيت انا قلت ما نعرف يجي بصح يكون بغى يصور يشوف فين وصلت الكوزينة. داكشي علاش كان باقي ال matériel ديال المعلم هنا. كنت باقي نشقلب. قلت لك نقي، جات عندك الزعريه حتى هي قالت لك خصك تنقي وشوية. تما راه عاطي صوب ولا تما راه جالس كنبلاني كيفاش نديرو لها. لا كان حساب ليا بلي عاد دير شي فيديوهات فين وصلت الكوزينة. فين وصلت الكوزينة هذاك الشيء. ولا لا بالصحة والراحة. ولكن عمر ما طاحت لك في البال شي مرة غتقولي راه كي ربما كيديروا لي شي حاجة. ودابا ما كيبينوش ماشي. دابا هو ملي جاب لي واخا كنجيو بنفس الطريقة زعما وهذه ما حسيتش. ما قالت لي والو. ما قالت لي والو. ملي جاب لي السخره وحط لي هنا وكان غادي قال لي نقي هنا الكوزينة ما رضانا نجيو نضربوا شي دويره هنا. قلت صافي يكون جاي يدير شي فيديو ويشوف الكوزينة فين وصلت. سعيد هو بوخريب. سعيد سعيد مرسول قسم مرسول المفاجآت. هاد المرة تشوفي سعيد عرفي راه شي حاجة. ايوا شو على السمية سعيد. سعيد الله يخليك سعيد في حياتك يا ربي. امين. الله يخليك معاهم مساعدة. ودابا كبوا لي هاتاي. كباب باش يكزير. قاسم قبيلة قطع فينا تيه ما شربنا حتى على خاطرنا. بسم الله. كاس واش من كاس انا يا نقول انا يا عم شو الله يا ربي. ولا تقولي بقاو بغاتي. لا انا يلا بالسلام عليكم. شكرا لكم بزاف وما جازيكم بالخير انتم والله يطول عمركم يا ربي. والله الله يستركم كاملين.